بنسوي ال troubleshoot. شو ال PC هذا لازم اقوم؟ معقولة؟ شباب هذا ال PC اللي نبي نعدله. نشيل الماي. هذا pre-workout ايش قاعد يسوي هني يا حبيبي؟ pre-workout شكو هني يعني؟ نشيل ال pre-workout. حلو حلو. انا احس المشكلة بهال PC الربع احسها بسيطه. تبي الصدق؟ احسها بسيطه. ثواني اعدل ال cam. بوست مالون راح يشقنا، بس يلا ما عليه. حيهم الربع. شنو وايد قراب انت وي؟ شنو وايد قراب الربع؟ زين، فانا اقول لك احس المشكلة بسيطة و تنحل ان شاء الله. احس، ما ادري، طبعا قاعد الف انا. اي لازم اشرب، اي لازم اشرب من عقبه، تبي الصج، لان شنو هال bullshit اللي صار؟ على العموم نبلش ال troubleshooting. انا اشوف اول شيء نسويه الربع، اول شيء نسويه خلينا نعدل الكاميرا، احط على الجهاز. حلو شباب، الجهاز مغبر. هذا اول شيء sus حاليا، الجهاز مغبر. زين، مبين معاكم عدل؟ ها مبين معاكم عدل. شوف ايش كثر الجهاز مغبر. فاحنا الحين لازم ننظفه نوعا ما، نوعا ما. وانا اشك ان المشكلة بكرت الشاشة. اي يمكن لازم نفصل هذا ماله. وين هني؟ نعدل ال SATA. اول شيء ال SATA 100%. لحظة الربع، لحظة، قبل لا نشرب من عقب حسين، خل نشيك على الوايرات كلهم 100%، كلهم شنو؟ ايش صاير هني؟ وانا اشك الربع انه شنو هني؟ كاهي المروحة مالت ال graphics card هني تحت تكون، زين، وهني واحدة ثانية، مروحة ثانية. انا احس الوايرات ما ادري انه ال wire حيل قريب من هذا، من المروحة، فممكن تصير كذي. حسين ما اسمع، تبي الصج اللي قاعد تسويه ما اسمعه للامانة، يعني اللي قاعد تسويه انت بس قاعد تسمعه، لان انا مو بال setup اللي العادة انا فيه. زين، فاحنا الحين شنو نسوي الربع؟ انا اقول لك شو نسوي. هني نشوف ايش كثر وسخ شنو، ونشوف كرت الشاشة الربع، كرت الشاشة properly connected ولا ايش صاير بالدنيا؟ الرامات، ال CPU، كل شيء 100%. عيل شنو؟ كال heat sink هو مغبر، هو مغبر، بس in general هو 100%. ثواني ربع، نبطل هذيل، نبطل اللي هني. زين شباب، شوف عينك شنو هذا؟ شنو هذا يا حبيبي؟ ششت يا حبيبي. ما عليه ربع، ورشة، ورشة هي ورشة، فعادي نتوسخ وعقب ننظف عمرنا. يعني حاليا اي ورشة، تبي الصج. زين، الصوب الثاني نعطيه. كذي. ونرد نركبه، طقه install سريع. هذا الجامة اللي قدام مسحه ابو اي شيء كذي، وما عليه ورشه، ف مو مشكلة ان توسخ، لان انا بالبيت فعادي يعني. اذا زقت اقوم اغسل واتسبح وقاصين. زين، ال blower ناسيه بالرابتر، تصدق ال blower مالي بالرابتر، ف والله يبيلي اغمسه بماي تبي الصج. وانا ودي اسوي reconnect حق الوايرات لانه ما ادري ايش قاعد يصير فيهم، فجأة يطفي الجهاز، فجأة ما ادري ايش يصير، فابي اسوي reconnect. هذا ال wire شلناه ونرد نركبه، لانه يمكن في شيء ما ادري. اي كاكا ركب. زين شباب، بروح اجيب المخمة الكهربائية. اي بجيب المخمة الكهربائية وارجع ثواني. هذا انا نسيت شلون احطه mute، شلون احطه mute ثواني يا حبيبي. معقولة لازم افسخ المايك؟ بخلي المايك هني وارجع لكم. شباب هذا المايك شوفوا، DJI magnet. لا رابط شباب، رجعنا مع المخمة الكهربائية. زين بس اخترب المايك، بس اخترب المايك الربع. الحين شو بنسوي؟ نبي نشفط كل هالقذارة اللي داخل، كل هالزق اللي داخل بنشفطه. زين نعلق المايك ونطلع الكهرباء، وصارت تبي الصج صارت. هذه شلون نبطلها؟ ثواني انا اذكر هذه تتبطل. لحظة، اي تتبطل. ايوه شباب شوفوا، راح يصير ازعاج مخمة. هذا اللي موجود ال blower بالرابتر، والرابتر عند السلم. فالحين شباب راح نزعجكم شوي. يبيلك منفاخ ادري، بس والله انا عندي بس بالرابتر. فالحين بنشفط الربع. شباب قصر على الصوت، نصيحة مني قصر على الصوت لأنه بيصير ازعاج. شنو ما يشفط؟ هي شنو؟ تصير المخمة blower شلون؟ هذه ما صار. معقولة لازم اقعد خدامتنا من النوم اقول لها شلون؟ احس لا. لحظة شنو في options؟ خلينا نشوف شنو في options. يمكن هذه الدقمة، يمكن هذه الدقمة تخلي، لا هذه الدقمة مالت شو اسمه؟ شنو؟ هذا الفلتر. في مكان ثاني تحط ال hose. شنو 360 degree. هذا ال hose. زين هذا مكان ال hose. هذا يشفط. معقولة من هني؟ ثواني. اتوقع هني هذا. لا يا مكان واحد بس. يلا ما عليه، نشفط بعد شو نسوي؟ نقول يلا. إيه في تفاعل، في تفاعل. اي نعم. ما قاعد يشفط شيء، قاعد يستهبل. شباب قاعد نضيع الوقت. شباب قاعدين نضيع وقت بعض، تبي الصج، لأنه ولا شيء انشفط، ولا شيء انشفط، تبي الصج كل وقتنا ضاع. قاعد اشفط الهواء ويجيب فوطه رطبه عشان يفنقش ال PC. ناقص انا الحين عندي PC خربان، الحين عندي PC ساعات يطفي. اذا جبت فوطه فيها ماء راح يصير في PC قاعد بس كذي. شو تسوي؟ بالجدر يا حبيبي، يا انا ما كان ودي كذي يصير، بس ما صار شيء. ال PC للحين وسخ، انا اللي يعني الوسخ زاد، صرت اوسخ تبي الصج. فما ادري شنو هذا. واللي سويته اني زعجت اللي بالبيت كلهم قعدوا قالوا شنو صاير هني؟ ايه هذا اللي سويته تبي الصج. بس كنا صج لازم blower. ها الربع كنا صج لازم blower. زين لحظة شباب، هذا ال PC. If your PC randomly shuts down that means your GPU is nearly dead. Change it. تحس بس هو بس ب World of Warcraft كذي يصير. قاعد العب Forza Horizon ولا غلطه، بس ب World of Warcraft اللعبة اللي انا قاعد اسوي لها محتوى. يعني انت الحين تقنعني ان World of Warcraft اثقل من Forza Horizon 6؟ انا احس لا. انا احس لا، ما ادري شنو المشكلة. وو heavier on CPU. شلون الحين بدل CPU ولا شنو؟ والمشكلة جديدة، المشكلة ما كانت موجودة، المشكلة طلعت كذي فجاة. فالحين شلون الربع؟ الغرفة توسخت وال PC ما تنظف. صلوحة translate. Fuck fuck، انا بروحي متوهق وهذا يبي لي اسوي لي translate. شلون؟ شباب عندي فكرة، خلينا نقلب ال PC، نقلب ال PC نشوفه من الصوب الثاني. شباب نشوف ال PC من الصوب الثاني. تحسون يعني كاحساس. تحس ال power supply هو اللي مو ملحق. يعني شوف هذا هني عندنا SATA فاضي، عندنا SATA فاضي. تحس ال power supply مو ملحق، لان عندنا هني وهني انا زايدهم هذيل الاثنين هذيل، هذا لانه ما يوصل هني فمن جي قاط قط كذي. تحس افصلهم، واحد منهم اللي هو هذا نوعا ما ما له داعي، انا مركبه بس كذي زيادة عدد بشيله. ما ادري انا قاعد احاول اسوي لها troubleshoot بيني وبين نفسي. هذا hard disk drive زق فبشيله، لان تبي الصج ما منه فايده. هذا تبي الصج dead weight 1 تيرا بايت على الفاضي. اي هذا 1 تيرا بايت على الفاضي بشيله. ليش ما توديه حولي حجي؟ لان انا ما لي خلق اشيله، وهذا تبي الصج ما لي خلق. شلون يتبطل؟ اي كاكا. اي لا ما لي خلق. ال temperature ما فيها شيء، ال temperature شيكت عليها اخونا منو؟ ميلتوري، شيكت على ال temperature ولا غلطه، فجاه تشيك بوم طافي وال temperature 100%. فما ادري ما ادري شو الطبخه، ما ادري زاقه معاي انا. فقلت اشيل hard disk ما احتاجه وانزل هذيل. انا الظاهر اي بوديه عند اول شيء بوديه عند شيخ، بوديه عند هذا مال المسجد اللي يمنا، بقول له اقرا عليه شيء. ما نفع لان المسجد اللي يمنا سنه، اذا ما نفع بروح عند واحد شيعي، بلقى لي واحد شيعي يمكن يفيدنا. ما تدري اذا ايه اذا المذهب السني ما فادك، مع ان انا سني يعني، اذا ما نفع اروح حق واحد شيعي يمكن يعرف، لان حسين مبين عليه شيعي، فيمكن ان عشان تبطل الكيرس يبي لك واحد من نفس ما انا احس هذا ال head canon مالي، ان انت تنحسد بالشيعي لازم تبطل الحسد بالشيعي. احس ما ادري، احس يعني ببالي it make sense، ما ادري عاد بالصدق شنو ما ادري. ف والله ايه زاقه حاليا، PC ك شوي يطفي، ماني قادر ابث. للامانه عندي PC ثاني، عندي PC ثاني بس قاطه بالصاله، يعني هذا PC مال الصاله، انا الحين ليش بيي وببث منه وهو مو مثل هذا، هذا ملغوم نوعا ما، اللي بالصاله يمشي. فكنا هذا اللي بسويه الربع، على ما يجمع لي كم بيزه وادق لي PC مال ريايل. Did you build your PC or هذا لا، هذا pre-built بس modified، انا سويت له modify، شو اسمه modification، عرفت؟ هذا pre-built بس modded، ومبين اتوقع اللي يشوف هني راح يقول ايه هذا اللي مسويه، يعني شنو هذا، عرفت؟ يعني لما تشوف راح تقول هذا انت okay، لا مبين. فاي اللي بيصير الربع، يمكن اجيب ال PC الثاني مال الصاله. What's wrong with it؟ فجاة بنص ال game check، boom، طافي. وانعادت كذا مره، يعني هالمشكلة موجودة بال PC. هي المشكلة هذه موجودة بال PC، فالحين لازم نحلها لان انا بسوي stream. للامانة انا ال stream مالي من اللابتوب. انا تقريبا عندي ثلاث كمبيوترات. Sounds like power supply issue. والله ما عندي شيء مشكلة، ما عندي شيء والله. ما ادري شنو الحل، ما ادري شنو لازم نسوي. الظاهر بوديه يحلون لي المشكلة، والمشكلة تصير بس بلعبة World of Warcraft، بس ب World of Warcraft حاليا يا الربع. اي تقدر تقصد بعد. المشكلة انا يعني تونا خالصين من العيد واللويا مالت العيد، فالواحد مفلس، عرفت؟ انه مو وقته الحين يخترب PC. تدري اذا اختربت سيارتي الحين fuck it، ما راح اداوم لين ينزل معاش، ما عندي وين. لا شنو، ايه اختربت سيارتي انا الحين، انا بهال level هذا اللي oh shit. فالحين ال PC اخترب وانا ب level اللي لازم اصلحه بالبيت، لانه يعني تونا خالصين عيد وموزع عيادي وها. فاللي بيصير الحين يعني انا حاولت، ما ادري، انا حاولت بالصدق وال cryo chamber مو راضي، مو راضي. شوف محنج. شباب خلينا نفر نشوف. فصلنا الحين ال hard disk drive، ما احتاجه. خلينا نشوف هني، خلينا نشوف هني الربع. زين انا احس توقعاتي، لان احنا شفنا شو اسمه الحرارة كلها 100%، كل الحرارة 100%، ليه تزق فجأة يطفي وما في شيء يخليه يطفي، الحرارة ما ولا غلطة. فما يعني قلت اشيك على الرامات يمكن مراكبين عدل، اشيك ها. ما ادري، كل شيء 100% الشكل. I can solve your problem. شنو؟ شلون you gonna solve my problem ابو جاسم؟ اتمنى تفيدنا لان انا متوهق، ابي ابث ماني قادر. Remove GPU و cables then reinstall. ال GPU صعب تسوي له ريموف هذا، لانه شوف مثبت بهذيل، عرفت انه ولا لازم وايد تشتغل عشان تشيل ال GPU. صدق لازم وايد شغل، مثبت بهذا، لان انا ال GPU مالي تبارك الرحمن. قاعد تشوف هذا شلون مثبت، فنوعا ما صعب اني اشيله، لازم افل براغي وافل الدنيا وبعدين افل اللي هني، بعدين يلا ابطل من هني وهذا. كنا بس ورشه الربع، كنا ورشه. شنو نبطل GoFundMe؟ نسوي GoFund نو يو ريموف مي فروم ترانسمو كومبيتيشن. وي وي يا معليش زققها ابو جاسم. شباب شو الحل الحين؟ ال PC مولي، PC مولي كل شوي يطفي. بس نستسلم يا ربع. Get some company in Kuwait to build you a PC and advertise them for life. True. وين؟ ما حد هذا، للامانه ما حد يسوي كذي. الكل اكتشف ان ال streamer ما منهم فايده. Advertisement، يعني الحين مثلا في 30 واحد بال live، صح؟ مثلا هذا ال PC خلينا نقول مثلا من كوادرا، فانا اقول لكم الربع كوادرا ما شنو نار. لا تشوف، ما حد فيكم راح يشتري ولا شيء من كوادرا، انه على قد ما اسوق ما حد، لانه اي تبي الصج، عرفت؟ فالكل استسلم. فالشركات هذيل الكبار ما يعطون sponsors، تبي الصج. مع ان انا اعرف ترى ال owner وهذيل مالوت كوادرا اعرفهم، وانا نوعا ما الحين يعني قاعد تشوف ال sponsors اللي عندي بال live، اغلبهم ترى ناس اعرفهم. يعني النادي، نادي Challenge. شباب تليفوني بيطفي، لازم احطه على الشحن، يمكن الكاميرا تطفي، يمكن اذا طفت بس GG، لان باخذ شحن الكاميرا والشحن اي شاحنه الكاميرا طول الوقت شو اسمه. Yeah, but we don't buy PCs. We buy mousepad, mouses, headset, and whatnot. True. True. ممكن، بس نوعا ما لازم اقط وجهي حيل. Google Kuwait Loot. We can fix it for you. شوف يا حبيبي ابو جاسم، انت قاعد تقول كذي كنا عندي فلوس. يا حبيبي تونا مخلصين من العيد، مفلس من شي، انا مبطل ال case وقاعد اطالع ان انا ان يا الربع انا مسوي كذي. انت عبالك لعب، انت عبالك شنو؟ عبالك انا مسوي كذي لان انا ودي اسوي كذي؟ انا مسوي كذي لان مفلس حبيبي. قاعد اي لا تتصرف كنا الى الوقت كذي مبطلين ال PC وقاعدين، لان تونا مخلصين عيد وعيادي ودنيا وعفسه. لا ابشر، less than 20 KD. لا انا بوريك شغله، بوريك شغله، بوريك شغله، بس انت قاعد تتصرف. انا قاعد اقول لك انا مفلس وانت قاعد تتصرف انه شنو؟ ان انا قاعد اتقشمر معاك، صح؟ ايه قاعد تتصرف اني قاعد اكذب عليك. تفضل تفضل، حسابي فيه 200 فلس، انت وشركتك تبيهم ال 200 فلس. الحين ارفع لك، الحين ادق عليكم customer service وضبط لي الدنيا، هذا اللي عندي، take it or leave it. تبي صدق هذا اللي موجود. يا عقب العيد وجي، لا فلسنا حبيبي. يا فالحين الربع شو الحل؟ نبي ما في مشكلة، انا تخصصي هذا، بس انا اول مرة يمر علي كذي، تبي الصج؟ والله اول مرة يمر علي كذي. العادة لا ما في كذي. PC لا ترتفع حرارته ولا هذا ولا ما في ولا اي شيء يقول لك انه في شيء غلط، تشيك بوم يطفي. يعني شلون؟ شنو هذا؟ انعاد صوتي. اي فا في نادي اليوم، اليوم في نادي، مع ان للامانه مالي خلق اليوم، بس في نادي. فكت، احنا من متى نمشي على الخلق؟ في نادي اليوم، عندي واحد يضبطك. اوه اي تكفى، نبي نسوي stream، والله مو عارفين نسوي stream، كل ما ادش key با مكسور ال key. check مو ال motherboard، ال motherboard الظاهر حسين، لا مو ال motherboard، انا ادري شنو حسين، عين ما صلت على النبي. يا ال power. تحسون power supply؟ ما ادري انا ايش فيه ال power supply. مشكلتك اكيد. خلاص كلمني Discord بس افضى عشان اكلمه لك. والله ال GPU is new. لا تحلف. ليش؟ لان الجهاز اذا طفى من الكرت او ال power. صح، kinda صح اللي قاعد تقوله. اذا ال power supply بتزق زياده. كم اسعار ال power supplies الربع؟ او انا ما ادري اصلا اللي عندي كم ال power ماله. power كنا ارخص شيء ال power supply. خلينا ندش على الفهود نشوف، مو sponsored بس خلينا نشوف power supply. الفهود ليش تبي تعرف ال location مالي؟ خلاص فلها. Would you like to notify؟ يا حبيبي فلها. كم ماخذ؟ كم واط؟ 650 كافي ولا 750؟ ولا قام يغلى الوضع. بس لا لا، انا احس ابي diagnosis اول قبل لا ادفع. تخيل الحين اقط 60 دينار اخر شيء ها لا هو مو ال power supply للحين يطفي فجأة ولا راح تزق، راح افركش streaming، راح اقول يا عمي شو ال community ها قصوا علي يقولوا لي power supply اخر شيء. لا يبا شنو هذا؟ إيه لا تزق. لا ما بتزق انا. شوف بكوادرة no lol get 850 واط. شوف بكوادرة على 30 وشي. يا حبيبي I bought one for $70 مو دينار طبعا، لان اذا بتقول لي دينار راح اقول لك فركش streaming، راح تشوفوني مداوم ومغتر وشي. في برنامج تفحص ال PC. شنو هذا البرنامج؟ No American dollar or اسرائيل. هذا شنو انت وين شاري؟ يا حبيبي صدقني اخر شيء يباله تنظيف. يمكن shit زقت الربع زقت. زين زين زين، انا عندي حل بسيط. انا عندي حل بسيط. انا عندي هني بالبيت يمكن 3 كمبيوترات. حلو، هذا اقوى واحد فيهم للامانه اللي هو انا معتمده حق ال gaming وشي. عندي هني اللابتوب مال ال stream، خليني اوريكم الربع. عندي اللابتوب مال ال stream. زين ابيك تشيك معي وخل اعطيك الحل اللي انا وصلت له. خل عنك بتدفعوني ما ادري ايش كثر ما ادري شنو، خل عنك هذا كله. هني في فراش، شوفوا في فراش محذوف. هذا الفراش scam الربع. ليش في فراش هني؟ انا اقول لك هني كنت بسوي 24 hour stream، كان اقول لا يبا دايخ انا، فما استعملته. كنت بنام هني الربع، متخيل؟ كنت بنسدح هني، طبعا هني ضيع شو، كنت بنسدح هني وبنام، بس زقت دخت قلت لا يبا انا شوخر ما راح انام بال stream. زين فالربع خليني اوريك شنو قصدي انا. شوف عندنا هني اللابتوب مال ال stream. حلو، تحطه هني وتعيش. هذا احنا الربع كاكم، هذا شنو قاعد يلود هني. زين هذا مال ال stream. عندنا هني ال monitors، هذا ال main monitor اللي هي سامسونج. عندنا ال monitor ثاني BenQ مع PlayStation وسوالف. ال stream هني، ايه عشاي هذا. اوه زين، فالحل الحين الربع، الحل ان هذا اللابتوب يظل مال stream، وانا عندي لابتوب بالصاله، عندي جهاز PC بالصاله، اروح اجيبه وابث منه على ما اصلح هذا، اجمع لي كم بيزه واصلحه ونرد. يمكن اذا زقت زقت، بس ادق لي PC ثاني. It is what it is. تبي الصج، فالحين الربع راح نسوي ال fundraiser مال ال PC. ايه، بنبث بهدف ان نجيب PC جديد. شباب، اذا لا، خليني اقرا كومنتاتكم. ولا ليش ال PC مغبر ولك زاقه كوبيني؟ ال PC قام يخترب، فبنسوي fundraiser، بنجيب PC جديد. ال PC هذا كل ما ابث فيه يطفي، وبس ب World of Warcraft اهم لعبه، العب اي شيء ثاني اموري طيبه. 4K ال fundraiser بنسوي ايه؟ بنسوي GoFundMe، GoFundMe، نبي PC جديد. كم gifted sub الربع عشان نوصل حق الهدف؟ كم gifted sub تقريبا؟ You will 100% get a sponsor if you ask a company. 2050 gifted sub نجيب فيها PC، ولا نسويها بالش اسمه، بال PayPal؟ كنا PayPal، لان gifted sub لازم انطر. Donation احس، اي احس donation، احس donation نسويها. اي زين، افحص ال PC، يمكن شيء بسيط. يا حبيبي، انا اقول لك عندي 200 فلس. انا الحين واحد تو مخلص العيد ها ومفلس، يعني مقحط لدرجة بكي. شباب، انت بعد ايش فيك؟ انت لازم تحرجني؟ انت ليش تبي تحرجني؟ يبا مفلس. انا لو عندي فلوس كان الحين مبطل live وشي مجابل ال PC. لا لا يبا، انا لو عندي فلوس كان انا الحين مصالحه. ادري لازم اوديه الربع. الربع شو السالفة؟ شو السالفة الربع؟ انت ليش تبي تحرجني؟ انا مو فاهم. يعني ليش وصلنا هال level؟ لا يبا خلنا، عرفت؟ فلا لا، قاعد ها، قاعد هني وكاهو ال PC خربان، قاعدين هني وكاهو ال PC خربان، قاعدين بمكان ضليعي. شو متخيل؟ ما يفهمونك، مو مصدقينك. ما ليش مو مصدقني؟ ما ليش؟ شباب تحسون؟ يلا يلا ويا بعض الربع، ويا بعض. نبلش من اي شركة؟ تحسون نبلش مع اي شركة؟ السلام عليكم، شنو الخربان؟ والله ال PC مهنق. PC مهنق، تبي الصج؟ PC مهنق، مو قادرين لا نلعب WoW ولا قادرين نسوي شيء ولا شيء، جايين كذي. وهذا ال PC خربان. شوف ال PC مهنق، PC مولي. انا ما ليش احب MSI، MSI حلو. Omen نار، Omen للامانة يفوز. Omen by HP نار بالنسبة لي، ما ادري كاستعمال يعني. شنو الخربان فيه؟ ما ندري. ال diagnosis نوعا ما ما قاعد يفيدني. بس اللي اتضح ويانا انه يا ال motherboard يا كرت الشاشة، وانا احس كرت الشاشة. تدري ليش؟ لان لما نلعب وانا العب اسمع المراوح، فجأة الشاشة سوداء وطافي. فاللي متضح حاليا انه كرت الشاشة. فاللي بسويه انا، اللي بسويه حاليا يعني بنوقف هذا ال live وبجيب PC، شو اسمه، PC مال البيت، يعني اقزر فيه على ما هذا. طيب فحصته ولا قدعنه؟ شباب توني قايل، تونا يا ربع تونا مخلصين العيد، والله مفلسين. ليش كثر دافع بالعيد؟ مفلسين. شو اسوي؟ انت لازم تحرجني يا اخي، مفلس قسم بالله مفلس. يا انت ليه يعني تونا قايلين، انت ليش تبي تحرجني هالكثر؟ يلا ما عليه ما عليه. لا لا، فحص انت تسويه مو شرط محل، بالفحص ما يبين ترى. بالفحص ما يبين، تدري ليش؟ لان طول الوقت ال PC 100% ليه تزق، فانت لما تفحص نوعا ما تدري ايش صاير، ما يبين. فما ادري، لا تحرجونه ترى، بس عنده 250، لا بعد اقل، مو 250، اقل من 250 فلس. خلنا اوريك، قلوا يا شو الربع، قل المبلغ. ايش صار الربع؟ يا قل من صرف 50 فلس. ياش يا حبيبي ايش صار؟ شيهم الربع؟ شنو شو ما ادري ايش صار. تورينا والله يعني فلوس الفحص ما ايش خذ هذا. ما في احد، ما في احد، ايه في احد هذا زق بالجدم. فالربع انا اقول لكم شنو بيصير، بنسوي GoFundMe، GoFundMe حق نشتري PC، وبنقط وجهنا عند الشركات. هو لازم نوعا ما انت صانع محتوى لازم تقط وجهك، تقط وجهك عند الشركات كلهم يرفضونك، تقط وجهك عند 300 شركة، واحدة منهم راح شو اسمه، واحدة منهم راح Drink water, you dehydrated bitch. تقول لك يلا فوقه. فهذا اللي بيصير الربع، راح نقط ويوهنا عند الشركات لا يرضون. شنو في احد دز شيء؟ شنو دزيته؟ TTS. انا شفت كنا نبلشها بال TTS الربع، كنا نبلش بال TTS ونخليه بفلوس. اي نخلي ال TTS بفلوس. في شركة اسمها Active Store، كويتية ولا شنو؟ شنو الشركة هذه؟ Active Store يسوون sponsors؟ انا يانا زاقة معاي، زاقة معاي. خلينا نشوف شو يسوون Active Store. شنو؟ قول لي شنو، شو يسوون؟ الشركة هاي شو تسوي؟ وفي Next Store، خلينا نشوف Active Store عندهم انستغرام. خلينا نشوف Active Store، خوفك يطلع لي نادي وكذي، ما ادري احس ما نادي. Active Store، Active Store، خلينا نشوف Active Store. اي والله كاهو هذا عدل. ليش ال focus هذا؟ ها عندهم 10,000 follow. زين يصلحون وجي. ها، ولازم اشتري شاشات gaming. Our Works، صيانة وتطوير. خلينا نشوف. شنو اجهزتهم قديمة. okay زين، بس يعني اذا يسوون sponsor، ربع لا تفشلوني، شو السالفة؟ Quadra Store، send them a mail، say you're GM of the number 2 best. شنو number 2؟ شنو number 2 يا حبيبي؟ number 1. يا يقول number 2 على كيفه، قال number 2، number 1 حبيبي، number 2 شنو؟ ايش في هذا؟ مال كوادرا الربع انا اعرفه، ال owner معاي موجود، واحد منهم موجود معاي بالدوام. number 2 شلون number 2؟ ايه we're number، منو number 1؟ لحظه الربع، منو number 1؟ من احد يفيدني؟ شباب لا يكون جلد نايزر، لا يكون جلد نايزر. شنو لازم يصير الحين في beef بيني وبين نايزر؟ انه شنو؟ لحظه، منو في guild طايفكم؟ منو؟ ADHD is number one. يا حبيبي ADHD، شوف ADHD، انا اقول لك ADHD شنو؟ ADHD ما عندهم، ما عند يدي. ADHD لو فيهم خير كان في streamer عندهم يطلع، ما عندهم streamer، من كذي guild هم ميت. تبي الصج ما حد درى عنه. ADHD عندنا streamers، وينهم؟ لحظة لحظة لحظة، وينهم؟ لحظة الرابع، لحظة، يقول عندهم streamers. لحظة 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 شباب، الموضوع صار personal. ابغى اطيح، fuck، هذه عين ما صلت على النبي. انا شلون ال setup مالي؟ كنا كذي كان، كنا هي كذي، هي كذي كذي. ولينا على بوست مالون، بحذفه بوست مالون كل شوي ماخذ ال focus، بحذفه، fuck it. بوست مالون معلش احبك، بس يعني ال focus شو السالفه؟ بس ال focus يعني يا الله. شباب الليت هذا خلاص، شو السالفه؟ شباب خلينا نشوف guild هم في streamers ولا لا. وين هذا اللابتوب يبناه؟ معلش ظلمه اليوم لان بعد PC كاهو ورا. زين خلينا نسوي الحين، لازم اسوي scene جديد. لحظة الرابع، لازم اسوي scene جديد. Display، ابي display. وين؟ Image، glow، game capture، application. ها انا شنو نسيت شلون استعمل هذا؟ كنا هني window capture، select window. Shit ما صارت. ما صارت والله. لحظه، source clone، scene، media، image، اي display capture، اي عدل عدل، display capture. Select display. شباب معليش، راح تشوفون اشياء غريبه. خلينا نشوف ال streamers مالوتهم. وين Twitch؟ لحظة، ما عدلت ال scene انا. اي ما عدلت ال scene. ايوه زين، ندش على browse. وينها World of Warcraft؟ لعبة ميتة كنا. معقولة مو هني؟ Games. World of Warcraft. ندش على ال category. شنو هذا؟ مو ال cat يا حبيبي. ندش على ال category ونحط العربية. وينهم؟ هذه شو اسمه تبعكم وتلفوني تبعكم، هذه الربع ADHD هذه معانا. خلينا نشوف روز. هذه مو روز، من هذه؟ يعني صدقني ما راح يبثون الا وقت هالاعذار هذه. شكونا من هذه؟ هذه ADHD. Hello gamer girl. اوه هذه gamer girl Q8. You in ADHD guild. وين سماعتي انا؟ شنو قالت الربع؟ شنو قالت الربع بسرعة؟ شباب شنو قالت؟ ما سمعتها. هذا ريال. لحظة، She's in your guild. والله من هي؟ اي والله هذه روز. اوه اوه روز. لا هذه روز هاي والله. يا بلينك الله يفشلك. الله يفشلك بلينك.